اول شي نقول احلى ناس، وخلينا نبدي باول ثلاثة نستفتح بيهم. الاول knock، الثاني knock. طبعا لازم اخلص على الثالث على مود شنو اسولف براحتي وياكم ويا احلى ناس. اوه شلون يرمي والله، دني لوجهك، طيح الله حظ وجهك والله. داش تمري حق squad. هذا واحد. دقيقة خلص عاد بهاي اللي يسموها قميزة. واحد knock، هذا الثاني بسرعة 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 بسرعة. الثالث بسرعة بسرعة بسرعة. صاحبنا يمكن احول. انطيتكم طريقة تخلصون على الاخير، سووا له بس peek و crouch وخلص. Bye bye. خليني اشعل لكم اغنية. رهاب وقت قاعدة لو فينا يأشر مقتدى. كيف شو اخذكم الوهز؟ صوج طلعت عينكم والله. ويلي هذا البابا يصرف عليهم هواي، شنو الوضع؟ راح يخلصون هسه. هيانهم قبالي والله مال علي اغدرهم، خل اغدرهم. احب الكلات. اوه كلات مجانية، اويلي يا يابا. تعال تعال يما سوى surprise. ابلع ال bot، ابلع ابلع. ولعدني اللي وجهك ما تطلع؟ انا جايك. انا افتهم ليش ما توقع. نبي يريد يرقصني، يريد يرقصني شنو؟ انا ملول. يلا ابلع، ايش بيك؟ وصلنا لنهاية المقطع، خلي like ومتابعة من فضلك، تعبت والله.